انتي شحال معصبة، غادي تمرضي روحك، انتي لا حاطه روحك في التيك توك، اللي بغى يهضر يهضر. اختي والله ما معصبه، وعرفتش فين شتيني معصبه؟ بعدا نقولها لك، كنقرا التعاليق بحال ديالك وديال خوتك متنمرون، هذوك اللي ما عندهم شغل، واللي قالت لك اللي بغى يهضر يهضر، ويسحب لهم السيبه كاينه في التيك توك وفي السوشيال ميديا. والله ما كتعصب، بالعكس كتبقاو فيا، كتشفوني، ومرة مرة كنبغي ندير لكم خاطركم ونجاوبكم، حقاش الاغلبية كتقلبوا على انكم ال commentaire ديالكم يطلع في فيديو. ايوا ها انت اختي ربحتي جوج كومونتيرات ديالك غادي يطلعوا في فيديو. وبالنسبة للموضوع انني انا اللي حاطه راسي في التيك توك، يعني خصني نتقبل ان الناس لازم يجي يعايرني وكذا وكذا. شوف انا هو هذاك البنادم ما كنتسوقلوش، حقاش عارفه كان يجي لي face à face في الواقع ما يقدرش حتى زعما هكا يرمش فيا، حقاش بنادم في الواقع كيولي بحال شي فاره صغيره، شي نميله صغيره، كيهرب كيخاف، ما يقدرش يقول داكشي اللي كيقولوا زعما يقولوا في السوشيال ميديا اللي كتخليه يرد راسو سبع. كل واحد يدير faux compte ويدير سميه ماشي سميتو، شي تخربيقه في السمية، وما يديرش التصاور ويسحب له السيبه كاينه، ويكتب ويتنمر وينشر la négativité ديالو فين ما لقى شي حاجة ما عجباتوش وما جاياش مع التفكير ديالو مع القناعات ديالو، صافي كيبقى يتنمر عليها ويكب سمو فيها. وبصح من ديال الواقع تلقى ملك الجبن كما نقولوا، وفي les réseaux sociaux كيلعبوها بحالكم. هذا ما كان اختي، مرة مرة كنبغي ندير لكم خاطركم وكنجاوبكم، اما انا والله داكشي كاع ما كيتوشيني، ما كيقيسني، ما كنتعصب به. ضربت الدنيا بجوج ركلات من هاد الناحية قسما بالله. يا مرة مرة كنبغي نجاوب هكا، voilà c'est tout.